ماذا شرع الحج؟ ما هدف شرعية الحج؟ فشرعية الحج تقوم على مقاصد شرعية عظيمة أرادها الله جل وعلا. من هذه المقاصد العظيمة بل وهو المقصد من خلق الخلق تحقيق التوحيد لله جل وعلا، تحقيق التوحيد لله جل وعلا. فالله سبحانه وتعالى قال: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. والأنبياء والرسل جميعهم بعثوا من أجل تحقيق العبادة لله جل وعلا. فالخلاف الذي كان بين الرسل وبين أقوامهم إنما كان من أجل تحقيق توحيد العبادة، فالرسل يدعون إلى تحقيق توحيد العبادة والأقوام يرفضون ذلك إلا من آمن منهم. لذلك قال الله جل وعلا: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال الله جل وعلا: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. إذن أعظم مقصد من مقاصد الحج أو هو الغاية الكبرى تحقيق العبادة لله جل وعلا. وإذا دخل الشرك في هذه العبادة وفي غيرها فإنها لا تقبل عند الله جل وعلا مهما تعب ومهما بذل من المشقة. وهذا بنص قول الله جل وعلا. يقول الله جل وعلا عن النبي صلى الله عليه وسلم والرسل من قبله: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. فالشرك يحبط العمل، فربما البعض يكثر من النوافل في الليل ويقوم الليل ويصوم النهار ويكثر مع الصدقات ويدعو مع الله غيره، يقول: أغثنا يا فلان، نستعن بفلان فيما لا يقدر عليه إلا الله جل وعلا. فوالله إن هذا لا ينفعه، وأنه يحبط كل ما عمل مهما كان قد جد وبذل من المشقة والتعب. فنسأل الله جل وعلا أن يثبتنا وإياكم على التوحيد والسنة.